لو بتشوف نقط أو خيوط أو دوائر صغيرة بتتحرك قدام عينك دي اسمها الذبابة الطائرة. إن من الناحية المبدئية هي ما فيهاش أي خطورة، لكن في بعض الحالات ساعات بتكون بتدلنا على مشكلة أكبر في الشبكية، فلا بد من الكشف علشان نقدر نحدد أسبابها. لو الذبابة الطائرة بقت بتضايقك أو بتيجي أمام عينك وبتزعجك، إحنا في عيادات الموسى بقى عندنا أحدث أنواع الليزر اسمه ياج ليزر بارد. الجلسة بتاعته ما بتاخدش 5 دقايق وتقدر تخلصك من الذبابة الطائرة، وبعد كده تشعر بالارتياح وبدون أي إزعاج منها بعد كده. لو بتلاحظ أي خيوط أو نقاط أو دوائر شرفنا بالاستشارة عشان نخلصك منها.